بسم الله الفتاح العليم والصلاة والسلام على رسول الكريم. صحة رمضانكم البنات، جيتكم بروتين جديد اللي هو روتين اول رمضان. راح نبداه لكم طبعا بالسحور. هنا البنات السحور نتاعي قهوة وحليب. طلعت presse تاع قهوة وطيبت الحليب، وليكم طيبت رخساس سخونة الله الله حميمرة. وقالك الشيء الموجود عندي فخوماج وعندي بنانه وعندي قرعه ياغورت، حطيتهم وتقهوينا كيما نقولوا سحرنا والحمد لله يا ربي. المهم احكوا لي البنات كيف فوتوا اول رمضان نتاعكم. انا فوتوا دايخه وش نحكي لكم يعني، mais الحمد لله الواحد مهم الصحة برك. البنات هنايا جوية الوحدة رحت وجدت الخضرة نتاعي، نقيتها، اللي قشرتها واللي غسلتها. هنا البنات جبت المانشتو تاعي غسلتها بالملح والخل بعد ما نقيتها طبعا، غسلتها بالملح والخل. ومن بعد جبت كسكاس راح نقطرها مليح. هاي ليكم اللي قالوا لي احلام في الفيسبوك اعطينا وصفه تاع المانشتو، هاني حطيتها لكم هنا في اليوتيوب بالتدقيق. البنات هنا راح نوجد la sauce تاع المرقه. جيت درت البصل والثوم والطماطيش رحيته تاع درت تاع الحب ودرت تاع الباطا. وهاي لكم وجدت زوج كيكوطات، الواحدة غندير فيها الكراتان تاعي وواحدة راح ندير فيها المانشتو. هنا البنات جبت المقله نتاعي درت فيها شوي زيت ودرت المانشتو نتاعي ودرت لها شوي ملح باش ما تجينيش ماسطه. وهاي لكم راح نقليها تعود صفيفره. انا نشتي نقليها البنات، ما نشتيش كيما نقولوا ما نشتيش نفورها، وكل واحد كيفاه. la sauce نتاعي درت فيها فلفل اكحل وراس حانوت وفلفل الاحمر حار وملح طبعا. وراح نقلي la sauce نتاعي على نار هادية حتى يتكرم لنا البصل والثوم، ونجيب المانشتو نتاعي نضيفها قبل ما نلوح الماء، نضيفها تشرب les épices و la sauce. ومن بعد نسخن الماء نتاعي ونضيف الماء نتاعي. وهاي لكم بعد ما مرقتها نقفل عليها الكيكوطه ونخليها تطيب على نار هادية. هيا البنات ما بين ما طابت لي المرقه تاعي رحت غليت البطاطا نتاعي، وراح نوجد معاكم بوراك. وغسلت الدفشه والزيتون الاكحل عندي، وعندي الفخوماج وعندي ال thon طماطم. كل واحد كيفاه يدير البوراك نتاعو، كاين اللي يديرو بالسكالوب، كاين اللي يديرو بال viande hachée، كل واحد كيفاه. هنا البنات جبت الجلبانه نتاعي جبتها وبس كي العفو وبطاطا وزروديه، ودرتها بالدجاج، درت اصوص بيضة وطيبتها في الكيكوطه نص طياب. ومن بعد جبت ال plat نتاعي دهنتو ودرتها في ال plat، والدجاج فتفتو من الفوق. ومن بعد درت فوقها fromage râpé تاع شيدار ودبشه ودخلتها ال four. وهاي ليكم دوك تشوفوا معايا النتيجة بعد ما طابت، جات تهبل البنات، جربوها سهلة واقتصادية. يعني التوابل درت فيها ملح وفلفل اكحل وتابل تاع المرق البيضاء. هنا البنات راح نطيب معاكم المعارك ولا الملاوي ولا المسمنات، كل واحد كيفاه يديرهم. حنا نديرو ما بيناتهم الفرينة، كاين اللي يدير ما بيناتهم الزيت والفرينه، وكاين اللي يدير ما بيناتهم الفرينة والزيت. هاي لكم بنات طاولة اقتصادية وراقيه جد بسيطة، طاولة يعني بسيطة متواضعة. هنا البنات هاي لكم بوراك تاعي كيف يتقرمش، وهاي لكم الكراتان تاعي. هنا كنت بعثت الوالدة حقها، قسمت وبعثت الوالدة تاعي، بعثت لي macédoine ولوبيا gratinée وبوراك. وهاي لكم كيما راكم تشوفوا هنا. والبنات انا ما نسربيش المرقه تاعي حتى يذن الاذان ونشربوا البن وتمر ولا البن وزلابيه، ومن بعد باش نسربي المرقه تاعي. هنا البنات رحت نطيب في ال flan، درت له من تحت، درت له هذيك تاع لي الذوب تاع الحليب هذيك تاع الشيكولا، ودرت له تاني من الفوق. وهاي لكم انا نموت على ال flan تاع الشيكولا. يجي بنين يهبل. شكون اللي كيفي؟ المهم بنات ضيفوني في صفحتي على الفيسبوك احلام كياتي، راني حطيت لكم les stories تما روتيني كل تاع اول رمضان. هذا البنات روتين تاع اول رمضان، وانتظروني في فيديوهات متنوعة ان شاء الله. ونقول لكم تهلاو في رواحكم مع فيديوهات متنوعة ان شاء الله في قناتي. السلام عليكم.